هذيك الماء. السلام عليكم المتابعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، الله يسهل امركم اخوتي، الله يفرحكم باش ما تمنيتو. شوف اخوتي الصهد وهنا دايرة الزيف، ما نقدرش نصور بلا زيف. والله كندير واحد المجهود باش ندير زيف، انا كيخنقني، كندير الزيف باش نصور لكم فيديو محترم. الله يجازيكم بخير. اليوم ان شاء الله فيديو كيف قلتوا لي فيديو متنوع ان شاء الله. ما بقاش الجلسه، صافي ما بغيتونيش نبقى غير جالسه، صافي غنبقى ملي يبدا الفيديو انا بحال الطرومبيه ندور حتى يسالي الفيديو. اللي طلبتوها نديروها، ما كاينش مشكل. اليوم ان شاء الله بدينا من الصباح، فيقت الوليدات راه مشاو يغسلوا، غادي يبدلوا البيجامات ديال النعاس، غادي يجيو ان شاء الله باش غادي نوجدوا الفطور، غنوجدوا الغداء، غنجمعوا، غنسيقوا، غنخملوا، يا نطيبوا الغداء، نديروا كلشي. دابا بغيت نعرف حاجة وحده، شكون اللي غيعاوني في هذه الروينه؟ انا. انت ولا انت؟ انت ولا هذا اللي عاون؟ شي انت يا والو. عماد انت عيان، عماد عيان ياك؟ صليت وديتي صليتي كلشي ناضي. يلا خوتي خليكم معنا دابا ان شاء الله غادي ندخلوا الفيديو. ما تنساوناش بواحد ال like، واحد التعليق زوين. الله يجازيكم بخير والله يسهل امركم، عاونتوني ربي غادي يجازيكم ويجعل لكم في ميزان حسناتكم. يلا ندخلوا الفيديو. اش كيقولوا؟ لا، let's go. يلا الدراري، يلا زيدوا زيدوا ناصر، يلا تحركوا تحركوا، ال courage ال courage، يلا كل واحد يدير حاجه. يلا الله يرضي عليكم، كل شيء بالضحك والنشاط ان شاء الله كل شيء نكملوه. يد وحده ما تصفقش اخوتي، ضروري العوين ضروري العوين. هنا فين كينعسوا وليداتي، كينعسوا البنيات هنا والوليدات هنا. ايوب كينعس الفوق، عماد كينعس في السده مع مسكين ما كيبغيش يديرونجيهم، كينوض الفجر كينوض يصلي، ما كيبغيش يبرزط خوتو، كينعس بوحدو. صافي ناصر كينعس هنايا في هاد السداري اللي فوقو ال mante، هذيك الزريبيه اللي جابت لي صاحبتي مسكينه من الخارج، راه كنفرشها تما، واخا صغيرة زوينة ومريحه ولوينها زوين. وليداتي الحمد لله، ما يكونوا وليداتكم ان شاء الله يا ربي، كيتعاونوا معايا مساكن، كيعاونوني. يد وحده كما قلت لكم اخوتي راه ما كتصفقش، ضروري خاصنا العوين ضروري. ناصر شوية ما كيبغيش يشقى، ولكن كنغوت عليه مرة مرة، كنقول له نوض عافاك، مرة بالغوت مرة نضحك معاه. المهم راك عارفه الوليدات كيمشيو بالسياسة، ضروري تسايسوا معاهم. سمحوا لي اخوتي على الصوت ديالي، راني مريضه ضاربني البرد، ما شكيت عليكم. البرد انا دغيا كيضربني، غير كان يجيني الصهد كنفس الشراجم كيضربني البرد. دابا غندوزو الشيطيبه. ناصر كيحلف عليا حيدي يا ماما حيدي معايا، الله عايرتو، قلت لي ما كتبغيش تعاوني. دابا جا قال لك حيدي حيدي ماما، والله تنشطب. الله يسهل عليه مسكين، الله يحفظه ويحفظ وليدات المسلمين كاملين، الله يسهل عليهم مساكن ويبعدهم على البلية ويبعدهم على الناس الخايبين. هذه ساره ما قاده على والو، حتى هي مسكينه دايرة الجهد، دارت لي المخاد الطوال مع المخاد ديال الطلامط. المهم غير النقا، هذا هو الاساس. وبشويه بشوية يتعلموا. البنيات راه خليتهم كيجمعوا لتحت دعاء وجنات، خليتهم كيقادوا لي الثلاجة، قلت لهم غادي نقادوها ان شاء الله، نمسحوها ونردوا لها الخضرة. خليتهم كيجمعوا كل واحد كيدير حاجة. دابا راني كنعمر لهم في الفطور، كنوجد لهم في طيارهم باش مساكن ياكلوا. كينوضوا كنجمعوا هو الاول، عماد كيتوضا كيصلي. هذه ساره الزوينة جابت لي النعناع، جابتو لي داير السبوله غادي نقطع منه دابا نعناع جديد، كيديروا واحد جارنا كيجيبو تبارك الله زوين. دابا شللت اتاي، خويت التشليله الاولى والتشليله الثانية غادي نشلها مزيان وغادي نخويها، غادي نحيدوها. راكم عارفين كتكون موسخه، كتجمع كتكون جامعه التراب وجامعة داكشي، كنحيدوه. كنردوا البنيات حدايا كيلعبوا. فيديو على طبيعته، ما كاين لا زواق لا نفاق والو، الطبيعة ديالنا كيف كنعيشوا قسما بالله خواتاتي. والله ما تنساونيش خوتي، اللي وصلت لهنا ما ينسانيش من واحد التعليق، واحد التعليق زوين اللي غادي يخلي لك الحسنات والاجر. الله يفرحكم اخوتي، الله يسهل امركم. قسما بالله تا الصوت ديالي ما عنديش ماشي، وضاريني ما شكيت عليكم الدروس. شريت Surgam راني كنشربو مرة مرة، واخا هكا قلت خاصني نوض ونخدم على وليداتي. الوقت راكم عارفين اخوتي ما بغاتش الراحة، المدرسة جاية وخاصني نوض باش نخدم على وليداتي، غادي يدخلوا ان شاء الله يقراو. الله يخلي لكم وليداتكم والله يقدرك عليهم اخواتاتي يا ربي. هذا النعناع عطيته لعماد، قلت ليه غسلو مزيان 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 مزيان، راه كيكون فيه التراب سوسو. هادو الحباب ديالي، هادو الحباب ديالي، وهادي الحورية المشيعكه الزويونه. جالسين كيلعبوا مساكن حدايا، انا كنعمر لهم اتاي. هذه هي الحياة اخوتي، والله هذه هي الحياة. ملي يكونوا وليداتك دايرين بك كاملين، حتى شي واحد ما كيكون ناقص، حتى شي واحد ما مريض، والله لا الحمد لله، نعمه من عند سيدي ربي والله. هذا هو البريريد كيعمر. ما شهيتكم اخوتي في ريحه اتاي طالعه من داك الشيء الرفيع مع النعناع، نعناع جديد. درت هنا سكيكرات، دابا راني ناقص السكر، درت غير 3 في هذا البراد. غادي نذوق وداك الساعة واش نزيد شوية ولا بارك. غادي نمشيو دابا للطابله ان شاء الله، نحطوا داكشي اللي قسم الله ونفطروا حنا والوليدات. وخليكم معنا، الفيديو مازال طويل، في مفاجاة زوينة غنشارك معكم ان شاء الله، واحد الهدية زوينة اللي ما عرفتش مولاتها لحد الساعة، ما عرفتش مولاتها. مشيت عند واحد السيد مسكين بن سليمان، كنتعاملوا معاه، كنجلسوا عنده، كنا خديت من عنده هاد الطلامط اللي مفرشه في الكوزينة، وكيتعامل معنا مسكين، عارفني، ديما كيتصاوب معايا، كيقول لي لا ما عندكش سيري تتكون صافي. ومشيت عنده البارح ويعيط ليا، قال لي اجي، قال لي راه واحد السيدة خلاتك هاد الامانة. بقيت كنضحك، قلت لها الحاج كتكذب عليا؟ قال لي والله ما كنكذب عليك. واحد السيدة جات عندي قالت لي راه ديك السيدة حنان اللي كتجي عندك عندها الوليدات، قال لي راه قلت لها سيمانه هادي ما جاتش، قالت لي خلي لها عندها هاد الامانة تجي. انا نتشارك معكم اخوتي واحد الامانة زوينة والله. الا كانت تشوف هذا الفيديو كنقول لك اختي شكرا لك بزاف، الله يفرحك والله يسهل امرك، وكنتمنى نشوفك، كنتمنى نشوفك ونشكرك ونسلم عليك. هذه حورية قالت لي ديري الخمار، ماما قالت لي درت الخمار غتجي زوينة ان شاء الله بنتي ندير الخمار. وخاصني الا درت الخمار خاصني نديرو كامل مكمول، خاصني ما نبقاش نبان في اليوتيوب ان شاء الله. وليداتي يتعقدوا شوية يخدموا، ديك الساعة ندير الخمار ونقابل صلاتي ونقابل وليداتي. ديك الساعة السترة ما نبقاش نخرج، وما نبقى نخرج غير كانت شي حاجة مهمة، وما نبقاش نبان في هذا اليوتيوب. هذا اليوتيوب اللي كيبان فيه راه ما يصلح ليه لا خمار لا والو. وهادشي اللي كان. هو عبد العالي، راه عبد العالي ما هو الاول كيسول حتى واحد، كيسول في راسو يفطر صافي، داكشي عندو خفيف ظريف، يشرب كويس بالزربه صافي وينوض حيد كويس حليوه ولا طريفه الخبز صافي وينوض. هذا راه سيسي، ها هو يوسف الزوين مقاتل هو وخو، كيقول ليه راك قالب تريكو، كيقول ليه لا كيتلبس على جوج جوية. هاد اللبسه زوينة جاتو من الخارج، كتلبس الشورت كيتلبس على جوج وجاه، وهذا الفوقاني تا هو كيتلبس على جوج وجوه، كيتلبس يا اما على الابيض يا اما على الكحل. هو دار الشورت كحل ودار ال body الفوقاني ابيض. كيضحكوا عليه خوتو. انا كنصاوب لهم زبيده بلديه، شوية ال confiture بقى عندي غير شوية، ما الدراري كيطيروا على ال confiture ما كيخليوهش، بقى عندي واحد شوية كنبنن لهم خبيز وزبيده بلديه طبيعية وشوية الفقاص اللي صيفط النبه. وكنضحك مع وليداتي اخوتي، الله يخلي لكم وليداتكم، راكم عارفين راني خرجت اليوتيوب غير على قبلهم قسما بالله، غير باش ياكلوا ويشربوا ويقراو صافي، لانهم مساكن باغيين غير العيش الكريم، ما باغيين حتى شي حاجة فوق القياس، كيطالبوني حتى بشي حاجة. وديك المشيشه قالت كوبي ليا في هذاك الكويس ديال مونيكا. مصيفه عليكم حورية، كاين عندنا الصهد، كنقول لهم اللي ما خداش يقول لي انا كلشي ناضي حيح. ضروري خوتي وليداتكم، ضروري تضحكوا معاهم، ضروري تعطيهم الحرية باش يهضروا، باش ما يطلعوش معقدين. ضروري وليدك اللي دار شي حاجة هضري معاه، بغى يهضر قولي مالك ولدي، وسامعي ليه، سمعي ليه، خليه يدوي باش يطلع شجاع، ما يطلعش جبان، ما يطلعش كيخاف وعديم الشخصية. خصك تكون عنده شخصية قوية. ديما سمعي ليه انت، بابا يسمع ليه، خوتو الكبار تما يسمعوا ليه، خليه يقول داكشي اللي عنده، خليه يقوله باش ما تطلعش الشخصية ديالو مهزوزة. انا الحمد لله كنهضر مع وليداتي، كنخليهم يدويو حتى راسي كيولي يطبخ. الحمد لله ساليت. دابا غناكل انا خويات، غادي ناخذ كويس اتاي وناكل شوية. عماد قال لي ماما وانا نسيتيني، قلت لي سخن الخبز واجي صوب راسك، حتى قلت لي ماشي صغيور نبقى نصاوب لك، قلت لي سخن واجي. قال لي انا سخنت هاد الخبيزه قرملتها، كولي ماما. قال لي انا غنوض نصوب راسي. الله يسهل عليه يا ربي، الله يعطيه النجاح وان شاء الله يوصل لاعلى المراتب هو وجميع الوليدات. المجمع العائلة خوتي زوين زوين والله، المجمع زوين. ان شاء الله غادي ندوزو لحاجة اخرى، خليكم معنا ما تمشيو فين. بزاف الاخوات قالوا لي كدير لنا الفيديو قصير ما كنشوفوا فيه والو، كنشوف يا اما كدير لنا الفطور يا اما كدير لنا الغداء، يا اما حنا بغينا نشوفوا معاك النهار كامل. دابا خوتي راني درت لكم النهار كامل، راني بديت لكم مع الصباح، درت لكم طويت الفراش كيف ما شفتوا معايا. كيقول ليه هذا انا هذا سميتو عماد، كيقول لخوه راك وليتي بحال مبابي، ياك مبابي شي لاعب ديال الكره. قال لي كتشبه لي واسمر ولابس هاد اللبسه وليتي بحال مبابي. قلت لي نوض، قول لي انا احسن منك. الله يخلي لكم وليداتكم. وكم ساكن كيضلوا ناشطين ضاحكين مع بعضياتهم، مرة يتناقشوا مرة يضحكوا، وهذه هي الحياة ديال الحياة خوتي. كيقول لي كيليان، كيقول لي كيليان مبابي. كيليان مبابي. انا مبابي، انا ما كنعرفش نقولها، كيضحكوا عليه. ناضي سي يوسف، سي يوسف تحية للناس ديال زاكوره. شوفي كيلعب برجليه مع هو مسرع الفيديو كيلعب برجليه. ان شاء الله هو دابا كيلعب برجليه بشوية، ملي مسرع الفيديو كيبان كيتفتف. والله يخلي لكم وليداتكم اخوتي، الله يرزقكم برزقهم ان شاء الله، والله يجعلهم ذرية صالحه ويبعد عليهم البلا والباس يا ربي. دابا اخوتي راني درت كناكل زبيده بلديه وشوية confiture، نتوما مالي الخير. هذا ريحيه كيقول لك عندك الفلوس تعيش، ما عندكش يدير لك استق استق استق. يحيى اش كان يقول دعاء؟ عندك الفلوس غتعيش، ما عندك غادي استق وغيشتفوا عليك من الاخر. عندك عمر غتعيش، ما عندكش سير اللي سهل لك. عندك عمر مرحبا بك، ما عندكش عمر سير الله يسهل عليك. هذا خوتي واحد السيد مسكين كيعرف ايوب، واحد الشلح، جاب ليه شوية، مشى مسكين للبلاد ديالو جاب ليه اللوز، جاب ليه شوية اللوز، قال لي هاكا الباروك ديال اللوز حقك. والله الا بقى كيبقينا كنضحكوا عليه. قلت له ذوقنا، قال لي لا انا عطاه لي الحاج راسي ما مذوق حتى شي واحد. قلت له لا ما ذوقتيناش غيجيك الوجع. ويعطيه ليا كامل. اللوز بلدي خوتي فن، في واحد البنه شوية بحال البنه ديال الحروره، ولكن هي ماشي حروره، واحد البنه زوينة مختلفة على اللوز الرومي. هذا بلدي كيهرسو مسكين بيدو. هاد السيد مسكين تعرفنا عليه ملي كان الزلزال، كانوا ماتوا العائلة ديالو في الزلزال، ومشينا مسكين سلمنا عليه وعزيناه، واخا ما كنعرفوش، قالوا لنا راه ماتوا لي ولادو، ماتوا لي البقر ديالو الكسيبه، ومشينا مسكين سلمنا عليه، من تما تعرفنا عليه صافي. وكيبقى يضحك مع ايوب ملي مشى للبلاد جاب لي حقه ديال اللوز. هذا هو. دابا غادي ندير هادو، نسقي هاد الحبق، وهادو هادي البوماده اللي عطاو ليحيى. هاد الشراجم عندي معاهم مشكلة، ما كيخليوش ليا الفيديو يبان زوين، خاصني ان شاء الله ندير لهم شي خاميات، يجيب ربي الرزق وندير لهم خاميات باش يحجب داك الضو ويبقى يبان الفيديو مزيان. اما وليداتي قلت لي خليهم يتصرفوا عادي، هما كيدوروا حدايا عاديين، ما حابسه حتى شي واحد. قلت ايوب خليهم، راه الناس بغاوهم يتصرفوا عادي، ما تحبس حتى شي واحد، خليهم يلعبوا خليهم يجريو. عبد العالي كيعيط ليحيى كيقول لي اجي ندير لك البوماده ليدك، داك البوماده اللي عطاه الطبيب، بوماده وفي نفس الوقت ماساج اللي غادي تطلق ليه هذيك اللحمة اللي معقودة ليه هنايا، اللي منفوخه ليه في يدو. الحمد لله بعدا ما لقيناش عظم، كنصعبوا عظم الساعة، قال لك لا غير لحمه، قال لك لا تحلت بهذاك الماساجيه هذيك ما تحلتش، غادي ان شاء الله نردو نديرو العملية. دابا غادي نتشارك معكم ال cadeau اللي جاني، خليكم معنا الحباب ديالي. like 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 ما تنساوهاش، كنقولها لكم اخوتي، عارفه بزاف الحبيبات وبزاف المتتبعات ديالي كينساوها ليا، غير كينساوها. الله يسهل عليكم. ياك جنات تقولي لهاد الحباب ديالنا؟ نقول لهم اللي يسهل عليكم ديروا لنا like، ديروا لنا like واشتراك. ها انتم الحباب ديالي، ها هو ال cadeau اللي وصلني. والله عرفتي جا وصلني غير البارح قسما بالله، عرفتي بغيت نطير بفرحة ما تيقتش راسي والله. قلت لي واش بصح ليا؟ قال لي والله حتى ليك. قال لي السيدة حطاتو عندي، قالت لي تجي عندك هذيك السيدة اللي عندها 11 وليد عطيها لها. عندها فنه غتشوفها تبارك الله هي ديال البرد. قال لي عبد العالي، قلت له غنمشي نديرها دابا الناموسيه، قال لي ديرها تموتي. قال لي سخونة، قال لي خلاتها البرد. فنه عرفتي زوينة ومقطنه وعلى جوج وجاه، عندها مخيطه زعما داك اللاواط ما غاديش تصبن ما يتجمعش، داك اللاواط ديالها زوين. والله خوتي ديما كنطلب سيدي ربي يلاقيني مع محسن مني، والحمد لله ديما كنتلاقى مع الناس المزيانين، الله يجعل ربي يفرحهم ويعطيهم ساكن ما تمناو في صحيحتهم. كيصدقوا في سبيل الله، في سبيل الله، وكيصدقوا حاجة زوينة. شوفوا دابا وحده واش غادي تعطي بحال هذا، ما تجيكش تعطي شي حاجة اللي هي كثير اكثر. بنادم كيصدق ولكن كيصدق جهده. شوفوا هاد الناس مساكن راه يصدقوا شي حاجة اللي كبيرة. الله يجعلها لهم في ديك الدار يا ربي، ان شاء الله يلقاوها اللي يفرحكم ان شاء الله غيعوض لنا سيدي ربي كلشي ان شاء الله يا ربي. غيلقاو ديك الدار فرشه مقاده متوله والله. الله يجعل ربي يعطيهم الرزق، الله يرزقهم من حيث لا يحتسبون. الله يا ودي الله عبد العالي طاح. نوض قاعد نوض توسخ لي ال couvre-lit. مسكين نعس محروم. دابا غنطوي ان شاء الله، نردو البلاصة ديالو، نردو الميكا ديالو. كنقول السيدة مسكينه اللي جابتو لي الحاج، الله يسهل امرك، الله يفرحك ويعطيك صحيحتك يا ربي.